من الصلصال بالضبط. وهذا الفنان او الصانع الاسفي انه بدع في هذا الجليج. طبعا حنا كنشوفوا ان غادي نشوفوا في واحد الحلقه اللي غادي نخصوها خاصه حول الجليج اللي كاين في القصور في القصبات ديال مدينه تسويف في المنازل وفي البيوتات الكبرى. هذا نخصوا له واحد الحلقه. هنا حاولت نجيب واحد المجموعه اللي هي ديال الجليج. مثلا كان الجليج اللي ما قبل من يجي العملي كان في القصبات كما قلنا. وهنا حاولت مثلا هذا الجليج هذه القطعه مثلا هذه جليج هذا من صنع المعلم الفنان المجمع العملي. هذه الجليجه ولا هذا الجليج هي دليل على ان مدينه تسوي صنعت او ابتكرت في الجليج المحفور المنقوش. وهذا الجليج ديالها هو عنده واحد الخاصيه ديال هذه الوحيده اللي كاين عندي، وكاين بعض الاخوان اللي كنعرف عندهم نماذج من هذا القطاع. هذه ما بقاتش، هذه دارها مجمع العملي. وهذا النوع ديال الجليج اللي خادت منه مدينه فاس. وحنا كنعرفوا بان هذا النوع ديال هذه الصنعه انهم جابوها الموريسكيين معاهم لما جاوا من الاندلس للمغرب. هنا كنشوفوا مثلا هذه 12 كما كنقولوا، كاينه سداسيه، كاينه هنا كاين تقريبا واحد الورده اول ما كيشوفها العين كيتخيل لي فيها 12 مثل واحد الورده او نجوم محاطه بها. وهذا ابداع ديال بوجمع العملي. وهذا النوع ديال الجليج كان عند بوجمع العملي في الحانوت ديالو اللي كان امام ضريح سيدي عبد الرحمن مول بيبان اللي في تل الخزاف. وللاسف انه جا واحد السيد وكان خاض هذاك الجليج وخاضو وداو ما بقاش وحيدوه وداروا دابا جليج عادي. هذا هو الجليج اللي كان دار بوجمع العملي. هذا من القطاع ديال القطاع اللي كما قلنا محفوره ومنقوشه اللي امتازت بها مدينه تسوي. والخاصيه ديالها اللي في الجامع المعمور ديال تقريبا نقدر نقول لك ان الفريده ان هذا النوع ما صنعته حتى مدينه قطر من هذا النموذج، وهي كتعد من التحف النادره. كذلك من الجليج اللي كان دار العملي لما جا لاسفي كان دار هذا النموذج. وهذا اللي كنوجدوه في قصر البلديه اللي كاين على الجدران ديالها اللي